ماشي. ازيكم يا جدعان، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو جديد النهارده اهو، قلت اما اغير لكم على عيدان. شفتوا العصفور ده نقشرة، ده اسمه نقشار، وده عود بنعمله بالمخيط والعسل. العصفور يقف عليه ما عادش يمشي بقى، خلاص اتعافى. هات الحباية دي، تعالى خليكم معايا دلوقتي نجيب لكم جديد ان شاء الله. خليكم معايا. سبحان الله، عصفور عصفور اه، نقشار اسمه نقشار. شايفين انتوا سامعين الصوت ده؟ الصوت ده يا جدعان تسجيل عشان العصفور يحط على الصوت، فاهمين؟ مش عارف شايفين ولا لأ. اهو عصفور اهو، شايفين يا جدعان؟ اهو مشبك ازاي، ما شاء الله. ساعات بيجيب قنيش، وساعات بيجي هيدهد وحاجات من الحلوة دي. ده كل ده نقشار. شوف الجهاز اللي بيعمل الصوت اهو، ده اللي بيعمل الصوت. شايفين البني ادم لما بيحط دماغه في حاجة؟ الجهاز التاني اهو، شايفينه؟ اه تحت اهو، شايفين السلوك والبطارية والحاجة؟ اه شايفين بقى العصفور يسمع الكلام ده يجي عليه، يحط بقى يروح ايه مش شبك زي ما انتم شايفين كده. اه شايفين اه. في بقى اللي بيلزق ويخلع، وفي اللي بيلزق قوي يقع ماشي يخلع. ده ممكن ده يخلع، ده اهو ممكن يخلع. اه نعمل بقى في ايه، نثبته حلو، نثبته حلو كده. شايفين نلزقه حلو. طبعا لو انا شلته دلوقتي مد احطه في الحباسه ومعيش حباسه، فنثبته حلو. تمام. ده يا جماعه حبل، الحبل ده اللي بيتعمل من ايه، من الجريد النخل. بنفتل الجريد، بنقلعه من النخل، نقطعه ونقضبه ونيجي نفتله ونعمله زي ما انتم شايفين. يمسك ايه العصفور كده. جولة حلوة وجديدة يا جدعان. اللايكات بقى والاشتراكات والحركات، والله الواحد نفسيته زي ما انتم عارفين محطمة، ولكن قلت اعمل لكم شيء جديد، اغير جو معاكم، فاهميني؟ يعني دي الارض دي تبع ناس اصحابي، وبعدين عارفين ان طبعا النفسية تعبانة وحاجة، فكلموني تعالى ايه نعيش النهارده مع بعض. فقلت ما اعمل جو حلو كده واخدكم معايا الجولة دي، ايه نعملها سوا. تمام. ما شاء الله. نقشار برضه، كل ده نقشار. انا عايز بس اوريكم هدهد ولا حاجه، بس وقت ربنا يبعت، مش حاجه لسه وقعت. احنا دلوقتي داخلين على المغرب يا جدعان. تمام. خليكم معايا ان شاء الله، واحنا بناخد الشويه بتوعنا، نبقى ايه نوريه لكم. دولت حد من حبايبي الزباين بتوعي، يعني الناس المحترمين طالبينه من زمان، بس هو الموسم لسه داخل، فبالمره بقى اخد له. لو حد عايز حاجه من ده يا جدعان يقول لي، موجوده وخير ربنا. يلا خليكم معايا. طب يا جدعان عايز اوريكم اهم، اهم بعد ما جينا البيت. تمام. شايفينهم اهو عاملين ازاي، ما شاء الله. جينا البيت اهو، قلت اما اوريكم اهو. سبحان الله. دي بقى فيه الهدهد، ومعانا دقانيش، ومعانا اختي ومرات الدقناش فبنسميها كده، وفي نقشار هدهد هناك اهو. شايفين ايه الواحد اهو. طب اوريكم برضه، اوريكم. ومعانا حاجه اسمها ام الوي، ده دقناش، دي في برد اسمه دقناش. ده على النور عايز يخلع. ده يا جماعه بقى بيعض، ده بيعض، وعلشان
نحمي نفسنا منه، بنعمل في حاجة غير آدمية شوية، اللي هي بنكسر ضبطه اللي تحت دي. يعني بقه ضبطين، واحدة فوق واحدة تحت. اللي تحت دي بنقوم قطمينها كده بإيدنا قطمة بسيط، كسر صغير كده، ما بتوجعوش ولا حاجة، لكن ما عادش يعرف يعض. تمام كده. هو ده الايه العصفور، وده برضه القناش. ده القناش برضه شبه الصقر شوية. تمام. الحاجات دي طبعا عشان اطلعهم ما يبهدلوني، بس ربنا على التسهيل ان شاء الله. خليكم معايا برضه كده. ديت مراته ما تدقناش. ما تدقناش. يعني احنا مش عارفين نمسكهم يا جدعان، هجيب لك المقشير. هياكلوني. لا اله الا الله. طب خليكم معايا كده لما نستفرد بيهم. بس اظن المشروب المقشير ده يعني الدقناش اهو، بنكسره ضبطه كسره صغيره كده عشان خاطر ما يعضش، لان عضته فعلا مؤلمه يعني. ده الدقناش. قولوا يا جدعان. قولوا. سبحان الله على خلقته. عارفين انتوا الهدوء ده؟